السلام عليكم ومرحبا بكم في التتمه ديال الكوريكسيون ديال كونترول دو سيمستر 1. فشفنا في الفيديو الاولاني ليكزيرسيس 1 كونسيرن لا بروجيكسيون. في ليكزيرسيس 2 غادي نشوفوا دي كيستيون انديبوندونت اللي غادي نشوفوا لا كومباريزون، غادي نشوفوا الكالكول سون لا فالور ابسولو، غادي نشوفوا لانترسيكسيون اي لونيون ديال لي زانترفال، وكذلك غادي نشوفوا لا ريزوليوشن ديال لي زيكواسيون et les équations. وندوزو مباشرة ليكزيرسيس باش الفيديو ما يكونش طويل بزاف. دونك عندنا غادي نكومباريو هاد جوج ديال لي نومبر. عندي 2 moins racine de 5 et moins 1 sur 2 plus racine de 5. دونك هنا قبل ما نمشي نقارنهم ندير الموان اولا نقارن المربع ديالهم. هاد العدد هذا خصني نحيد له الجذر من المقام. فهمنا؟ دونك عندي moins 1 sur 2 plus racine de 5. إلا بغيت نحيد الغاسين من المقام خاصني نضرب في الكونجوغي ديالو. فهنا عندي moins 1 2 moins racine de 5، وهنا غادي يكون عندي 2 plus racine de 5 fois 2 moins racine de 5. دونك ملي كنضرب البسط والمقام في نفس العدد فبحال الا ما درت حتى شي حاجه. دونك هنا غادي تعطيني غاسين دو 5 موان 2، وهنا غادي تعطيني ليدونتيتي روماركابل الثالثه. دونك 2 فوا 2 اولا ا او كاري 2 او كاري هي 4، وغاسين دو 5 فوا موان غاسين دو 5 دونك هي موان 5. فغادي تعطيني اون جينيرال هي الغاسين 5 موان 2 سور موان 1. ديك الموان 1 الا طلعتها الفوق شنو غيولي عندي؟ غادي يولي عندي هي 2 موان غاسين دو 5. دونك هاد العدد هذا عطاني هو 2 موان غاسين دو 5، وانا بغيت لا كومباريزون اونتر 2 موان غاسين دو 5 اي 2 موان غاسين دو 5. دونك فينالمون غادي تكون 2 موان غاسين دو 5 égale moins 1 sur 2 plus racine de 5. دونك هذا بالنسبه لا كومباريزون الاولانيه. دابا غادي نشوفوا غادي نكالكوليو هاد لو تيرم هذا ديال ليكسبرسيون بلا لا فالور ابسولو. دونك اول حاجه كنديروها شناهي؟ هي كنقارنوا الاعداد اللي كاينه لداخل. فعندنا 3 racine de 2 au carré كتساوي 9 fois 2 اللي هي 18. ou bien sûr 1 au carré هي 1. donc عندي 18 moins 1 donc c'est positif. عندي 18 moins 1 زين بوزيتيف. فإلا كان هذا بوزيتيف راه حتى الأصل ديالو بالغاسين راه بوزيتيف. فغادي يكون 3 racine de 2 moins 1 un nombre بوزيتيف. فإلا كان بوزيتيف فاش غادي نبغي نحيد ليه لا فالور ابسولو غادي يبقى كيف ما هو، يعني كيساوي 3 racine de 2 moins 1. بالنسبه للدوزيام الثاني غادي نقارن المربعات. دونك عندي 2 racine de 2 au carré شنو كتساوي؟ كتساوي 4 في 2 اللي هي 8، وعندي 3 au carré كتساوي 9. دونك 8 ناقص 9 8 ناقص 9 دونك نومبر نيجاتيف، سيتادير بلي 2 racine de 2 moins 3 donc nombre négatif. donc هنا فاش كنبغي نحيد القيمه المطلقه لا فالور ابسولو ديال 2 racine de 2 moins 3 ضروري ندير الموان ديال 2 racine de 2 moins 3 c'est-à-dire هي 3 moins 2 racine de 2. même chose بالنسبه للثالث عندي racine de 2 au carré هي 2 وخلاص 1 au carré donc هي 1 donc 2 moins 1 غادي يكون nombre positif bien sûr c'est-à-dire غادي تكون la valeur absolue ديال racine de 2 moins 1 كتساوي racine de 2 moins 1. donc هنا غادي يكون عندي هاد l'expression هذا شنو غادي يكون؟ غادي يكون عندي هو عندي la valeur absolu ديالاش ديال 3 racine de 2 moins 1 plus racine la valeur absolue ديال 2 racine de 2 moins 3 plus
racine de 2 moins 1. Donc, بالنسبة ل 3 racine de 2 moins 1 قلنا أنها positif. Donc, كتبقى كيف ما هي. Donc, كتساوي 3 racine de 2 moins 1. بالنسبة للدوزيام قلنا نيجاتيف. Donc, غادي نكتب هاد العدد هذا. Donc, غادي تكون هي plus 3 moins 2 racine de 2 والثالث positif. Donc, هو plus racine de 2 moins 1 وغادي نحسبها. عندي 3 جذر جوج ناقص جوج جذر جوج هي جذر جوج زائد جذر جوج. دونك هي جوج جذر جوج. ناقص واحد ناقص واحد هي ناقص جوج زائد 3. دونك هي زائد واحد. هذا بالنسبة للإكسبرسيون الأولاني. بالنسبة للإكسبرسيون الثاني هنا كيبان باللي نيجاتيف، لأن إلا استغلينا هاد جذر جوج ناقص واحد اللي شفناه هنايا فغادي تكون بوزيتيف، وإلا قسمناها على نومبر نيجاتيف دونك غادي تكون نيجاتيف. إلا بغيت نحيد لها لا فالور أبسولو غادي تكون موان racine de 2 moins 1 sur moins racine de 2 بلوس حتى هذا نومبر نيجاتيف. دونك فاش غنبغي نحيدو ضروري نضرب في الموان، فغادي تعطيني موان racine de 2 sur 2. شنو كتساوي؟ دونك هاد الموان هادي اللي هنايا غادي تمشي مع هاد الموان اللي هنايا، فغادي تعطيني racine de 2 moins 1 sur racine de 2 وموان مع الموان غتعطيني بلوس racine de 2 sur 2. فهمنا؟ دونك شنو كتساوي؟ هنا غادي نحيد الجذر من المقام كما درنا قبيله. دونك غادي نضرب البسط كامل في جذر جوج. دونك جذر جوج في جذر جوج هي جوج ناقص جذر جوج على جوج زائد جذر جوج على جوج. دونك هنايا سهله، جوج ناقص جذر جوج زائد جذر جوج على جوج. هذه لا الصوم ديالهم كتساوي صفر، كتبقى لي فقط جوج على جوج اللي هي واحد. هذا بالنسبه للكيستيون الثاني. دابا غادي نشوفوا لي زانترفال. عندي في ا عندي الانترفال الاولاني شنو هو؟ عندي موان 2 3. دونك موان 2 3. وعندي الانترفال الثاني هو موان 1 4. دونك موان 1 4. هنا غادي تكون اي الانترسيكسيون ديال جي، يعني فين كيتواجدوا لي دو زانترفال غادي تكون هنايا. دونك هي الانترفال موان 1 3. بور لونيون يعني فين كيتواجدوا الانترفال يعني بالمساحه ديالهم كامله، فغادي تكون اي لونيون ديال جي شناهي كتبدا من موان 2 حتى ل 4. هذا بالنسبه للاول. بالنسبه للثاني عندي اي هي الانترفال موان 3 بلس لانفيني سيتادير هذا، وغادي يكون عندي الانترفال الثاني من موان لانفيني لموان 4 يعني هذا. فهنا الا جينا لانترسيكسيون اي فين كتقاطع مع جي فما كاينش، دونك هي لونسومبل فيد. وبالنسبه لليونيون غادي يكون اي اونيون جي شناهي، حيت ما كايناش شي حاجه مشتركه ما بيناتهم. دونك كنكتب لي دو انترفال غتكون موان لانفيني موان 4 اونيون ديال موان 3 بلس لانفيني. هذا بالنسبه للثاني. بالنسبه للثالث عندي موان لانفيني عندي باردون موان 2 3. دونك غادي يكون عندي هذا هو الانترفال الاولاني، والانترفال الثاني هو موان 3 موان 2 هو هذا. دونك في الانترسيكسيون عندي اي الانترسيكسيون ديال جي فين كيتقاطعوا، هما كيتقاطعوا غير في هذا البوان هذه. دونك غادي تكون هي موان 2. بور لونيون ديالهم غادي يكون اي لونيون ديال جي شناهي هي موان 3 فين كيتواجدوا بجوجهم، يعني الاول والثاني ماشي ضروري في نفس المكان ولكن فين كاينين اصلا. دونك هذا بور لي زانترفال. دابا غادي نشوفوا لي زيكواسيون. عندنا 5 لا فالور ابسولو ديال 5x بلس 2 ايكال 8. هنا كتكون عندنا جوج ديال الحالات، بمعنى عندي 5x بلس 2 كتساوي 8 اولا 5x
بلس 2 كتساوي موان 8. وهنا كنحل لي دو زيكواسيون، يعني هادو شنو كيعطيوني؟ هنا كتعطيني 5 اكس كتساوي 8 الا جبت جوج للهي كتعطيني ناقص جوج، و 8 ناقص جوج هي 6. هنا عندي 5 اكس كتساوي موان 8 وإلا جبت لها موان 2 كتولي موان 10. دونك هنا اكس كتساوي 6 sur 5 وهنا كتساوي اكس كتساوي موان 2. دونك هنا لونسومبل سوليوشن ديال هاد ليكواسيون هادي شنو كتساوي؟ كتساوي موان 2 حيت هو الصغير و 6 على 5. دونك هادي ليكواسيون الاولى. بالنسبه لليكواسيون الثانيه عندي 2 x موان 3 كتساوي x بلس 1 لا فالور ابسولو. دونك هنا تقريبا نفس الخدمه كنديرو، يعني غادي تكون 2 x موان 3 كتساوي x بلس 1 ou bien 2x moins 3 كتساوي moins x plus 1 وكنحل لي زيكواسيون بجوجهم. دونك هنا كون كان عندي شي عدد غادي نحتاجو لطابلو دو فارياسيون تسينيو بزاف د الخدمه، مي حيت سامبل دونك كنديروها ديريكتومون. دونك هنا عندي 2x الا جبت لها الاكس هنا غتولي موان اكس، دونك فينالمون غتعطيني اكس، و موان 3 الا جبتها لهنا غادي تعطيني بلس 1 تعطيني هي 4. Pour la deuxième, عندي 2x هنا عندي moins x يعني كتساوي moins x moins 1. فإلا جبت moins x لهنا غادي تولي plus x، دونك عندي 3x شنو كتساوي؟ كتساوي عندي هنا moins 1 وغنجيب لها plus 3 دونك غادي تكون هي 2. هنا عندي x كتساوي 4 وهنا x كتساوي 2 sur 3. فغادي تكون لونسومبل ديال لي سوليوشن ديال هاد ليكواسيون هادي شنا هي؟ هي 2 على 3 4. كنبداو دائما من الصغير للكبير. بور لي نيكواسيون دونك بالنسبه للمتراجحات، المتراجحه الاولى شنو عندي؟ عندي 2x moins 1 كتكون انفيريور ستريكتومون انفيريور دو 1. دونك هنا فاش تيكون عندي اصغر او لا اصغر من او تساوي كتعني على ان هاد لو نومبر اللي في وسط لا فالور ابسولو كيكون محصور ما بين هاد العدد والمقابل ديالو. دونك هنا يكفي انني نيزولي اكس، فعندي 2x الا زدت هنا واحد غادي تمشي ناقص واحد، هنا كذلك غنزيد واحد فغتعطيني جوج، وهنا غنزيد واحد غادي تعطيني زيرو. هنا اكس غنقسم على جوج وهي نومبر بوزيتيف، فهنا غتعطيني 0 sur 2 بيان سور 0 et 2 sur 2 سي 1. فهنا غادي يكون عندي اس لونسومبل ديال لي سوليوشن هي لانترفال 0 1 ما داخلينش لان هنا عندي ستريكتومون انفيريور. Pour la deuxième عندي 5 moins 2x supérieur ou égal à 1. هنا كتعطيني اما 5 moins 2x فكتكون هي 5 ناقص 2x supérieur ou égal à 1، ou bien كتكون 5 moins 2x inférieur. كنقلب لو سيني وكنقلب العدد يعني لوبوزي ديالو. فانا كنحل جوج ديال لي نيكواسيون. هنا عندي 5 moins 2x غادي تكون supérieur ou égal moins 4، ou bien moins 2x غادي تكون inférieur ou égal moins 6 الا جبت 5 هنا وقلبت لها الاشاره. فهنا حيت غادي نقسم على عدد نيجاتيف دونك خصني نقلب هاد لو سينين هذا، فغادي تكون x inférieur ou égal عندي moins 4 sur moins 2 هي 2، ou bien حتى هنا غادي نقلب لان moins 2 نيجاتيف غادي تكون x supérieur ou égal ديال moins 6 sur moins 2 دونك هي 3. هذا x inférieur ou égal à 2 c'est-à-dire هي l'intervalle moins l'infini 2، و l'intervalle الثاني عندي x supérieur ou égal à 3 يعني هي 3 plus l'infini. Pour l'ensemble de solutions غادي تكون هي s كتساوي عندي moins l'infini 2 l'union ديال 3 plus l'infini.
دونك هذا بالنسبه ليكزيرسيس 2. كنتمنى انه يكون جاوب على بزاف ديال التساؤلات، او الا مازال شي حاجه ما مفهوماش في هاد البارتي هذه من الكور. ان شاء الله تعالى مازال تمارين اخرى. التمرين الثالث اللي غادي نحاولوا نخدموه ان شاء الله تعالى في الفيديو المقبل. شكرا على المتابعه ديالكم وبالتوفيق.